اليوم غنتكلموا على موضوع ديال المساواة بين الرجل والمرأة. كيقولوا إلا علمتي مرأة وثقفتيها فأنت كتسد حبس على قبل كتربي الأولاد ديالها، وكيقولوا أن هاد المرأة اللي كتسكت الطفل الصغير باش ينعس هي ممكن ترهب العالم على حسب تربية ولادها. المرأة هي منا، أختنا، زوجتنا وبنتنا، والجزء الأكبر فينا هو كيجي من المرأة في التكوين الجسدي والعقلي والنفسي. على قبل كنكونوا بطنها لمدة 9 شهور، فانت وانا كناخذوا المكونات ديالنا من امنا، فاحنا الجزء الاكبر منا هو من الام اكثر ما هو من الاب. قبل ما ندخل بالتفصيل في الموضوع ونتكلموا على موضوع ما بين مؤيد ومعارض، وباش تكون الافاده اكثر خليك معايا من البدايه للنهايه، لانه موجود كثير من المعلومات ضمن هذا الشريط واللي هي مسترسله وفي نفس الوقت اراء من الشارع المغربي واللي كان لنا لقاء معهم واللي غادي يغني الموضوع. وإلا كنتي أول مرة تزور القناة تعمل اشتراك وتفعل الجرس باش توصل دائما بالجديد واللي غادي يكون بشكل منتظم ومواضيع أكثر جرأة. إذا خليك معايا بعد الفاصل قصير واستعمل السماعات باش تسمع مزيان اش غادي يتقال. موضوع المساواة بين الرجل والمرأة هو في الحقيقة موضوع شائك بسبب الخلفية الثقافية والدينية لكل مجتمع. هو موضوع مطروح النقاش ماشي غير في المغرب لكن في العالم كله، حيث كاينين دول متقدمة واللي حصلت فيها المرأة على مكاسب كثيرة وربما ولات بنفس الحقوق بحال الراجل، باعتبار المناصفة حق مشروع في هذه الدول اللي كتفصل ما هو ديني على ما هو سياسي. فمثلا مجموعة من الدول كنلقاو ان المرأة هي وزيرة وهي رئيسة جمهورية وهي ملكة، إلا أنه بقى مجموعة من الدول مطروح عندها الإشكال على الطاولة وعندها إكراهات اللي سبق وشرنا لها. في المجتمع ديالنا العربي واللي هو مجتمع ذكوري فبزاف المرات القوانين كتكون في صف الراجل أكثر ما هي في صف المرأة، والمرأة حقوقها كنلقاوها مهضومة رغم أن الله خلقنا متساويين وبحال بحال قدامه، رغم أنهم مختلفين في المهام وقدرات المرأة هي بحالها بحال الرجل. ففي واحد البلدان امرأة نزلت طيارة كبيرة لكن ما قدراش تسوق السيارة، لأن القوانين اللي في بلادها ممنوع أنها تسوق السيارة رغم أنها كتسوق طيارة. أحد الإحصائيات كتقول قوة المرأة العاملة كتشكل 51% من القوة الإجمالية في العالم، لكن الثروة اللي عند النساء كتمثل فقط 2% من ثروة الأرض. يعني النساء كيشكلوا 51% في العالم لكن فقط كيستافدوا 2% فقط من الثروة. المغرب ما بين الدول اللي غادية في مسار إقرار المبدأ ديال المساواة ما بين المرأة والرجل، بالرغم من هذه العوائق اللي ما كتخليش الأمور تمشي بسرعة وبسلاسة. المرأة في النظر ديال المواطن المحافظ البلاصة ديالها هي الدار والكوزينة، تقابل ولادها وراجلها. فكانت المرأة المغربية خصوصا قبل الاستقلال حدها الدار، وكانت الأنشطة النسائية كتشمل الشقة ديال الدار وبعض المهن اللي حدها الدار بحال الطرز والصناعة ديال الزرابي، والباقي أنها تربي ولادها وتهلا في راجلها. لكن بالرغم من هذا الشيء كانوا استثناءات ووجوه نسائية اللي فرضات الوجود ديالها فترة ما قبل الاستقلال. لكن قبل ما ندخلوا في هذا الموضوع خلينا نسمعوا الرأي ديال بعض الناس شنو اللي كيميز المرأة على الرجل في المجتمع المغربي، ونرجع معكم. بالنسبه لي ما كاينش تمييز، انا كتجيني المراه كدير اي حاجه، يعني ما بقاش شي حاجه ما كديرهاش المراه. المراه كتخدم، تشقى في الدار، تربي، كدير اي مهنه. الراجل تا هو بالنسبه لي ما كاينش فرق، ما كاينش تمييز. المجتمع المغربي من ناحيه ديال المستوى راه كاين الراجل كاين المراه. المشكل كاين شويه ديال النزاع وبالاخص بالناس القدام شويه، يعني اللي بغاو يكونوا هما ديما فوق المراه. هذه بالناحيه ديال هذيك الراجل يقول لك يا ودي راه هو الراجل ديما خاصو الكلمه تكون ديالو نافذه. من الناحيه ديال المستوى ديال المراه وديال الراجل بحال بعضيت بحال. بالنسبه للمجتمع المغربي هي المساواه. اول حاجه هي المساواه بين المراه والرجل. بالنسبه للمراه العمل ديالها في الدار والرجل العكس، الرجل خارج المنزل. شنو كيميز المرأة على الرجل في المجتمع المغربي؟
كنظن ما كاينش تميز، هما متساويين في اي حاجه. يعني شنقول لك، المراه المغربيه بطبيعه الحال كتعرف بانها على حساب المنزل ديالها كتشقى، كدير بزاف ديال الحوايج. الراجل معروف هنايا انه خصو يخرج يخدم، خصو يدير بزاف ديال الحوايج. ومؤخرا عرفنا بان المراه المغربيه ممكن انها تخرج، ممكن انها تخدم، ممكن انها دير بزاف ديال الحوايج. المهم كاين اللي كيوازن ما بين البيت و كيما كنقولوا الخدمه ديالها ديال الدار والخدمه ديال الزنقه اللي كتخدم على برا. واش غنقول لك، دابا اللي كيميز المراه ما بين الراجل، يعني في هذا الوقت هذا ما كاين تقريبا حتى شي فرق. دابا ولا عالم ديال المساواه، وهذا الوقت هذا عالم السرعه. دابا ولات المراه ماشي عندها حق، يعني راه ولا عندها حق 100%، حتى هي كتمارس جميع المهن يعني اللي كيديرها الراجل، في الطب، في الطيران، في اي حاجه تقريبا، في اي كاع لي ديبارتمون. وهذا الشيء مزيان. انا متفق مع المراه، بالخصوص دابا خص المراه هي تكون خدامه وتعاون الراجل ديالها، والراجل حتى هو خصو يكون خدام ويعاون المراه ديالو بطبيعه الحال. وحتى في الدار يتعاونوا، في الكوزينه يتعاونوا، ماشي عيب يعني. كنظن هذا الشيء هذا، وهذا هو. ما كاين حتى شي تميز بالنسبه لي انايا، عندي بحال. المرأة كيميزها أن دابا خصوصا في الوقت الحالي صبحت هي عندها واحد القوانين خاصة بها، وخصوصا دابا مع مدونة الأسرة ولات عندها، المهم تعطاتها الحقوق اللي كتستاهل، اللي كانت كتناضل بها هذا شحال تعطاتها. دابا ولات يعني قربات الراجل شويه، ولات عندها واحد المكانه في المجتمع. يعني ما بقاش ديك المراه المقهوره، ديك المراه اللي ما وليتي دابا كتدخل مثلا لي سوسيتي خدامه المراه، لي كابيني ديال المهم خدامه المراه، في اي مكان خدامه المراه وتعطاتها الحقوق ديالها. يعني تعطاتها على الاقل بعدا تعطاتها فرصه في المجتمع. لا فرق بين المرأة والرجل في المجتمع المغربي، لأن كل واحد يكمل نصف الآخر. لأن أصبحنا تنشوف بأن بحال الرجل بحال المرأة، والميادين كلها مشتركة بين المرأة والرجل، إذن لا فرق بين المرأة والرجل. كان الدور ديال المرأة المغربية خارج البيت محدود قبل الاستقلال، ومع ذلك برزوا وجوه في ديك الحقبة واللي ولات مشهورة عبر التاريخ، واللي غنذكروا منها على سبيل المثال كنزة الأورابية بنت زعيم قبيلة أورابا الأمازيغية، والزوجة ديال السلطان إدريس الأول، واللي رصات القواعد ديال الدولة الإدريسية. وكذلك ممكن الكل يعرف فاطمة الفهرية اللي تلقات تعليم جيد، وهذا الشيء في القرن التاسع الميلادي، وكانت سبب في بناء جامعة القرويين بفاس واللي تأسست عام 859 ميلادية، وبقى خدامة حتى اليوم، ودرجتها منظمة اليونسكو ضمن التراث العالمي على أنها أول جامعة في العالم. وفي القرن الحادي عشر الميلادي غادي يبان وجه آخر، هي زينب النفزاوية اللي من قبيلة هوارة، اللي كيقولوا البعض أنها قبيلة أمازيغية. وهذه زينب النفزاوية لعبت دور بارز وحاسم في الأحداث السياسية اللي كانت كتوقع في حكم الدولة المرابطية، حيث كان لها تأثير في توجيه الأحداث باعتبارها الزوجة ديال الأمير أبو بكر اللمتوني، ومن بعد يوسف بن تشافين، وتعطاها اللقب ديال عروس أغمات نظرا للجمال ديالها. وغيرهم في ديك العصر بحال البطلة فانو وزينب بنت الخليفة بن عبد المؤمن الموحدي. وفي 1951 غادي يشهد المغرب ثورة نسوية، حيث غادي تبان شخصية تاريخية وفي عهد الاستعمار، وهي توريا الشاوي اللي تزادت في فاس 1936، واللي غادي يشجعها الاب ديالها باش تدخل المدرسة ديال الطيران اللي في تيط من الليل في 1950، واللي هي الاولى من نوعها في المغرب. وكانت ديك المدرسة صعيب يدخلوا لها التلاميذ المغاربة، حيث كانت حكر على الفرنسيين. لكن توريا خلقات الاستثناء في ذاك الوقت، فاش ولات أول تلميذة مغربية تماك، وتلميذة متفوقة. لقات في البداية استهزاء من الزملاء ديالها الفرنسيين، ولقات كذلك صعوبة مع المدرسة، لكن قدرت في الأخير تأخذ رخصة ربان الطائرة في عمر 15 سنة فقط، كأول امرأة في شمال إفريقيا والعالم العربي كتحصل على هذه الشهادة، وصبحات رمز اللي تشجع مغاربة باش يطالبوا بالاستقلال، خصوصا لما وجه لها السلطان محمد الخامس دعوة في ذاك الوقت باش تحضر للقصر اعترافا منه بالإنجاز ديالها. لكن غادي يتم الاغتيال ديالها من مجهول في 1956 قبل يوم واحد من إعلان استقلال المغرب. قبل ما نمشيو ونشوفوا وجوه نسائية أخرى برزات في المجتمع المغربي وتقلدات مناصب واشتغلات مهن كثيرة من بعد الاستقلال، غادي نمشيو ونسولوا الشارع المغربي
اشنا هي المهن اللي يقدر يديرها الرجل وما يمكنش المرأة تقوم بها؟ تقدر حيت الراجل يقدر يخدم خدمه ما تقدرش تخدمها المراه. مثلا الدور ديالو في البيت، وثانيا يقدر هو يخدم في البني، يقدر يخدم في اي حاجه تقدر المراه ما تخدمهاش. اظن في الظرف هذا في العصر هذا كاع الخدمه اللي يعمل الراجل ولا تعملها المراه. انت شوف كاين محاماه، قبضات، صحافه، في المثل في الامن، في الجيش، في كل شيء. اذا ما اصبحت المسائل مقدم ساويه، كل شيء الراجل يقدر. لا من المستحيل، لا من المستحيل. هما في المهندسين هما ولاو يدخلوا في المثل الشوانط، يوقفوا مع العمال، تطلع في المثل، يعني اي عمل ولا اصبح هذه تقدر هي ماشي شي حاجه صعيبه بالنسبه للمراه. ما دام تدخل في المثل في الغار وتدخل هنا ومهندسه في المسائل ديال البترول وهذا اذا تعمل كل حاجه المستحيل. ودا توقف في القطر ودابا بحال هنا دوز في الرومبوان، تقول من الناحيه ديال الامن تلقاها واقفه حتى هي في الشمس، كي يوقف هذاك توقف حتى هي. اذا ما كاينش شي خلاف. معناتي غير اللي يبغي يقول لك، اللي يبغي يغمض ويقول يا ودي لا الراجل هو ما كاين شي. يمكن كان في واحد الظرف واحد الوقت يمكن، اما الساعه هذه ما كاين حتى شي حاجه. الخدمه اللي يقدر يخدمها الراجل وما تخدمهاش المراه هي الاعمال الشاقه، مثلا خصوصا مثلا البناء، يعني الاعمال كل ما يخص الاعمال الشاقه. البناء اول حاجه، لحقاش كنعرفوا بان المراه، كنعرفوا بان الراجل زعما فيزيكمون راه اكثر من المراه بطبيعه الحال. و اش غادي نقول لك، واخا تيقولوا دابا راه اي مهنه ممكن انها ديرها اللي كيديرها الراجل ديرها المراه، ولكن كنظن ان المهنه ديال الراجل كتبقى ديال الراجل والمهنه ديال المراه كتبقى المراه. يعني المراه خصها غير شي حاجه المهم خفيفه، بحال اش غنقول لك، دابا نعطيك مثال. دابا ولات سائقه ديال الاجره، سياره الاجره، يعني كاين اللي ما كيقدرش يتوفق في يعني كاين شي عيالات اللي هي ما قاداش ولكن كتخرج دير تخرج وتخدم وداكشي، واخا تتسمع السبان كتسمع بزاف ديال الحوايج وكيقولوا شوف المراه راها صايغه تاكسي ولا صايغه ما عرفت شنو، الترام كنشوفوا بان المراه صايغه الترام واخا الترام راه ساهل شويه ماشي شي حاجه، ولكن المهم الخدام اللي يمكن يديرهم الراجل وما ديرهمش المراه راهم باينين، بحال دوك الاعمال الشاقه. بحال دابا مثلا جينا نهضروا على القطاع ديال البناء، ما يمكنش هي تحمل واحد الثقل تهز الرمله وتعجان وهذا، هادو ديال الراجل. الحفير يعني كاع ديك الاعمال، يعني داك لي مانوفر ديال بصح، يعني الحفير اي حاجه. مثلا دابا من المهن اللي كيدير الراجل وما تقدرش ديرهم المراه، بحال دابا داكشي ديال الاشغال العموميه ديال البناء ديال هذا، ما الغالبيه المهن ولات كتشارك فيهم المراه. وإلا كان شي حاجه بحال بعض الاعمال الشاقه اللي هي فوق طاقتها البنيه ديالها واسمه، مثلا بحال الزن بعض التجهيزات في الدار ولا شي حاجه، وهذا الشيء اللي كاين. هما كل شيء ممكن يدار من طرفين. غادي تستمر المرأة المغربية في النضال ديالها باش تبين باللي هي متساوية مع الرجل في بزاف ديال الحوايج وقادرة تدخل المهن كثيرة. فكنلقاو في نفس العام اللي خدا فيه المغرب الاستقلال ديالو غادي نشوفوا أول مرأة مظلية في شمال إفريقيا والعالم العربي غادي تفوز من المباراة الدولية الطيران في 1956، هي المغربية عائشة المكي. وفي 1959 غادي يصيفط المغرب السيدة حليمة الورزازي لواشنطن باش تشغل منصب ملحقة ثقافية بالسفارة المغربية بالولايات المتحدة الأمريكية، واللي غتولي في 1973 أول مرأة في شمال إفريقيا والعالم العربي اللي غيتقلد منصب عضو خبير في لجنة الأمم المتحدة لمناهضة الميز العنصري. في 1982 أول امرأة كتسوق التران في شمال افريقيا والعالم العربي هي السيده سعيده عباد، اللي توظفات بقطاع السكه الحديديه وعطات دليل على ان المراه المغربيه اللي قادت الطياره هي قاده كذلك تقود قطار. وفي مجال الرياضه غادي يسطع نجم العداء المغربيه نوال المتوكل في 1984 كاول مراه في شمال افريقيا والعالم العربي كتفوز بالميداليه الذهبيه في الالعاب الاولمبيه بلوس انجلوس الامريكيه. ممكن كذلك نذكروا أول مرأة عربية
وصلت للقطب الجنوبي 2005، واللي هي الباحثة وعالمة الفضاء والفلكية المغربية مريم شديد، اللي هزات الراية المغربية في أبرد بلاصة في العالم. وغيرهم كثير هما النساء المغربيات اللي بينوا على القدرات ديالهم في مجالات كثيرة، واللي ما يقدناش وقت الحلقة باش نذكرهم جميع. خرجت المرأة المغربية للعمل وبينت باللي هي رائدة في جميع المجالات الاجتماعية منها، والثقافية والسياسية والاقتصادية والفنية، بالرغم من الصعوبات والتحديات السطوة ديال المجتمع الذكوري اللي ما كتآمنش الأغلبية ديالو باللي المرأة عندها دور إنساني واجتماعي وفكري وثقافي أكبر من الدور ديالها الطبيعي، وهو أنها تهتم بدارها. بغينا ناخذ رأي الشارع المغربي كيفاش يمكن للراجل يساعد المرأة في الدار، خصوصا وأن الفصل 19 من الدستور المغربي كينص على أن المرأة والراجل متساويين في الحقوق والحريات. بالنسبة للمرأة اللي بغى يعاون الراجل في الدار، أول حاجة خص إلا كان بدون عمل باش يسهل على المرأة في العمل. يساعدها في كل حاجه. مثلا نقدروا الا كانت في الكوزينه وكاين دري صغير يقدر يهزو هو، فهمتي، يلعب معاه الى حتى تسالي الاشغال ديالها هي. يمكن الا ما عندهمش كاع دراري، الا كانوا دراري كبار غادي يعرفوهم غادي يجيو مع 12 ولا شي حاجه، يدخل معاه الكوزينه الا كان في المثل ما عنده ما يعمل، يعني يهيئ معاه الطاوله الميدان الغداء ولا اللي كاين، هذا هو اللي كاين. حيت الا ما كانش تفاهم ومعاونه راه ما كاين حتى حاجه. الا كاين غادي يكون ديما نزاع. الا كان راجل في المثل غادي يضرب الباب ويدخل ويخرج يمشي للقهوه، يضرب في المثل الكارو يجلس يتنفخ، راه ما كاين حتى شي حاجه. المراه من المستحيل تتحمل كل شيء، وبالاخص الا كانت تدعم، الا كانت خدامه من المستحيل تتحمل المسائل كلها، تربي وتخدم وتجي وتصبن وهذاك. يعني من ناحيه باش توفر دعم في المثل الخدامه الصبح اليوم هذا الطالب عاود مسائل شويه خاص يكون المبالغ كثيره. اذا كان في المثل هو غيشد هذيك الريالات، اذا كان هو خدام يشدوا الى حمله ولا يعمل في جيمو ويقول يا ودا سير انت تكلم بكل شيء، فهمتي؟ لا، حيت اذا كانت هي خدامه هو خدام خاصهم يتعاونوا الا بغاو يكونوا اسره، واذا كانوا في المثل باغي كلها يجبد من جهته راه ما غادي تكون حتى شي حاجه. ممكن يدير اي حاجه، مثلا الكوزينه علاش لا، طياب. ممكن كنقدروا نلقاو بان راه بعض شي ازواج اللي هما رجال ممكن انهم يطيبوا احسن من المراه عادي. ممكن انهم المهم كاع الاعمال الشاقه ديال المنزل ممكن يديروها. الراجل كيعاون المراه ديالو في الدار، يعني في اي حاجه، في الشقه وحتى في الطياب. ولا جينا نهضروا على الطياب ما ننساوش بان من الطباخين الواعرين راهم رجال، فهمتي، يعاونها وينقي مع الخضره ويطلق الجلبانه وهو خيزو ويصوبوا شي طواجن زواون وياكلوا. يعني عادي يتعاونوا مزيان. هذا هو اللي كيبان لي انا عادي. خاصهم يتعاونوا، لان ربما الا كانت هي خدامه وعندها سوايع بزاف، هو سالا خدمه بكري او وجا، يعني يعاونها شي شويه بريباري معاها ويعني يتفاهموا، فهمتي. هذا هو اللي كيبان لي، يتفاهموا مزيان. الراجل دابا حاليا ولا كيساعد المراه، ولا دابا الراجل مثلا تيطيب المراه ولا كل شيء كيديروا الراجل وسط البيت. يعني ولات المراه حاليا ولات عندها سلطه تقريبا تاع على الراجل. ولا دابا المراه خصوصا دابا مني تعطاتها واحد المكانه، ولات هي عندها سلطه على الرجل. مثلا كيقول لها غير شي كلمه، مثلا خصوصا الا كان عندها واحد النيفو كتقول ليه صافي عطيني براتي طلقني هذه من هنا. يعني مني كتولي ديفورسي هي كتمشي كتولي عندها مكانه في المجتمع، كتولي عندها قيمه. خصوصا ان المراه دابا ولات عندها يعني تعطاتها واحد المكانه. ممكن يعمل اي حاجه، لان في غياب المراه الرجل يقوم بالمهمه اللي في الدار، ولو تكون تتعلق بالنسبه في النظر الاخرين بانها خاصه بالمراه، ولكن لا فرق، لان مادام هما في الدار بجوج ممكن يتعاملوا. يمكن يكون الرجل خارج من الدار والمراه تسخرت في بلاصه الرجل، وكذلك الرجل في الدار يمكن يغسل المواعن وينصب كاع الغداء. عاش المغرب سنة 2000 على واقع مجموعة من المظاهرات الحاشدة على قبل توضع خطة وطنية باش تدمج المرأة في التنمية،
وناض خلاف على البنود ديال هذه الخطه، خصوصا اللي عندها علاقه بالتشريعات الاسلاميه بحال منع التعدد ورفع سن الزواج ل 18 اللي قدمتها الحكومه في ذاك الوقت. ودخل الملك محمد السادس وفض هذا الخلاف واصدر مدونه جديده للاسره تم المصادقه عليها في البرلمان في 2004. وكان هذا مكسب المراه المغربيه اللي ناضلات من اجله مده طويله اعترافا لها بالمكانه ديالها في المجتمع المغربي والتحرر ديالها من سنوات ديال التمييز والتهميش، حيث قدمت لها المدونه الحمايه في ظل الاسره ورفعت سن الزواج ديالها ل 18 سنه بحالها بحال الرجل، والغاد ذاك البند اللي كيمنع المراه من الزواج بدون الموافقه ديال الاب ديالها ولا يحضروا 12 شاهد في حال توفى الاب ديالها، غادي تعطاها الحق تزوج. وفي 2011 دعم الدستور الجديد هذه المكتسبات ديالها من اللي رسخ مبدا المساواه بين الرجل والمراه ونص باش تحدث هيئه ديال المناصفه ومناهضه جميع الاشكال العنف. بالرغم من كل هذه المكتسبات وبالرغم من ان العدد ديال النساء كيتقدر ب 17.6 مليون حسب احصائيات المندوبيه الساميه للتخطيط 2018 واللي هو عدد كيمثل اكثر من نصف ديال السكان ديال المغرب، ومازال كيعاني العنصر النسوي من الاميه ومن الهدر المدرسي بالمقارنه مع الذكور. فسبعه من كل 10 ديال النساء هما ربات بيوت وفيهم ارامل واللي طلقوا، لكن 65.6 منهم اميات و75% منهم ما خداماش كيبقاو غير في الدار. وحسب البحث الوطني حول التشغيل اللي دار في 2018 وصل معدل النشاط عند النساء 22.2% واللي هو اقل من ثلث المعدل اللي عند الرجال وهو 70.9%. كتعاني المراه من البطاله اكثر من الرجل. باقي المراه كتناضل باش يكون عندها مناصب في كل مجالات بالتساوي مع الراجل، وكتناضل باش تكون مناصفه من حقها وتزول كل اشكال التمييز. على ذكر التمييز خلينا نشوفوا الراي ديال الشارع المغربي في هذه الجمله المثيره: المراه ناقصه عقل ودين. كيفاش غيفهموها الناس؟ وحتى انت اللي كتشاهد هذه الحلقه ممكن تعطينا الراي ديالك فيها لتحت في التعليقات. ما نقدرش نقول لك، ما عرفتش واش ناقصه المراه، واش ناقصه عقل ودين. منين المراه ناقصه عقل ودين علاش تيسولوا علاش يهضروا معها اصلا؟ لا ما ناقصه عقل ودين، ما كاينش مشكل. بحال دابا حيت ناقصه عقل ودين، حيت يعني هي كتفكر بقلبها اكثر من عقلها. وثاني حاجه لان هي في رمضان ما كتصومش، يمكن ما تصومش الشهر كامل لان ربما تكون حامله او كتجي هذيك العاده الشهريه او هذا هو حيت هي ناقصه عقل ودين، ماشي حيت الا عطيناها مسؤوليه ما غاديش تعرف تزططها او غتكون كبيره عليها او شي حاجه. لا، هي راه بحال غير هي خصنا نعرفوا كيرجعوا لذاك السؤال الاول، ما يمكنش نحملوها داك الشيء ديال تخدم شي خدمه اللي المهم الا البني ما تخدمش فيها المراه، البني صعيب عليها وثقيل عليها. اوكي بارك الله. لا، حيت انا قلت لك المراه ذكيه على الراجل، مرأة ذكية. أنا قلت لك في المثل أدخلني هنايا نلقى في المثل وكيلة ديال جلالة الملك، يعني المذاكرة ديالها هي ماشي بحال المذاكرة ديالها، الراجل ديما عنفي، أما هي تقدر تسلب من الراجل الكلام يعني بواحد السهولة وبذكاء وفهمه يعني وتمشي معاه في الطريقة اللي بغاه هو. أما الراجل ديما يدعي بالعنف، ديما يقول لا لا لا. دينا احنا نشوفهم، نمشي نلقى في المعاهد واعظات يعني يحدوا في المجالس العلميه، اش من دين ناقصه؟ المستحيل، هذا ما كاينش الشيء هذا. هذا غير كاين واحد الفئه ديال الناس اللي يبغيو يغمضوا، وبالاخص كاين علماء عندنا اللي هذوك يبغيو ينفيو هذا، يبغيو يبينوا ديما الرجال. اما المستحيل، يعني انا في النظريه ديالي المراه صبحت يعني كامله في العقل وفي الدين وفي كل حاجه. لا، ماشي المرأة ناقصة عقل ودين، هي المرأة فريمون ناقصة عقل ودين. هذه كلمة قديمة، ولكن حاليا المرأة فرضت الوجود ديالها. ناقصة عقل ودين هي دابا المرأة يعني كتفكر بلاكور ديالها بالقلب ديالها أكثر ما كتفكر بعقلها. يعني بحال مثلا دابا يعني دوك عندها شي يعني شي احاسيس ديالها كتخليها انها يعني كتفكر غير بالقلب ديالها،
ماشي بحال الراجل. يعني الراجل ديما كتكون عنده هو السلطه، ديما يعني ديما كيخدم عقله، ديما كيكون كابابل، ديما الراجل كيبقى كابابل. هي دابا واخا المراه فرضات الوجود ديالها وتعطات هذه القوانين، الراجل ديما كيبقى عنده واحد النيفو، كتبقى عنده يعني واحد المكانه قويه على المراه. شكرا على واسي. ناقصة عقل ودين. نقول لك بأن ناقصة عقل ودين. العقل لأن المرأة كتسهى بزاف، لأن الله سبحانه وتعالى قال لك فإن لم يكن رجلا فرجل وامرأتان أن تذكر إحداهما الأخرى. مثلا إذا كانوا خاصهم جوج شهود خاصهم راجل وجوج العيالات او جوج الرجال. علاش؟ لان العيالات شي شويه عندهم الحساسيه ديالهم كامراه معروفه، تقدر اجرها الخيال ديالها وتقدر تفكرها الاخرى. الدين العلاقه خاص يعرفوا الانسان في الشريعه الاسلاميه ان الدين ديالها هو بحال ديك الفتره ديال الحيض، انها ما كتكملش، ما كتصومش، ما كتصليش، ماشي ناقصه دين. هنا ما يعرفوهاش الناس بواحد الطريقه خاطئه، نقص في الصيام، في الحيض، في ديك اسمه في النفاس ملي كتولد المراه تاكل رمضان، ما كتصليش هنا، ولكن عندها رخصه من عند الله سبحانه وتعالى، سيتين اوتوريزاسيون. سمعتيني؟ ماشي ناقصه دين نقولوا راه الدين ديالها ناقص، لا، ان ربي سبحانه عطى واحد رخصه باش الدين ديالها ماشي ناقص، ولكن هو عند الله راه مقبول. بحال الصيام تقدر تردو من بعد، اما الصلاه في ديك الفتره ديال الحيض والنفس ما كترداش. سمعتي؟ لا شكرا وجيت، تبارك الله. نتمنى انه تكون خديتي فكره على موضوع اليوم وعندك راي في الموضوع. هل بالفعل المراه ناقصه عقل ودين؟ واش عندها الحق انها يكون كل حقوق عندها مثل الرجل؟ واش هي بصح اقل من راجل او بحال راجل؟ الى شاركتي في التعليق فانت او انت تكون عبرتي على رايك وخلقتي جو النقاش الحر المفيد.